الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الأمين البشير النذير الخاتم المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله الذي أعزنا بالإسلام وأكرمنا بالإيمان، فرحمنا بنبيه عليه الصلاة والسلام، فهدانا له من الضلالة وجمعنا به من الشتات، وألف بين قلوبنا ونصرنا على ضبنا، ومكن لنا في البلاد، وجعلنا به إخوانا متحابين، فنحمد الله على هذه النعمة ونسأله المزيد فيها والشكر عليها، فإن الله قد صدقنا الوعد بالنصر على من خالفنا. اللهم احفظني بالإسلام قائما، واحفظني بالإسلام قاعدا، واحفظني بالإسلام راقدا، ولا تشمت بي عدوا ولا حاسدا. اللهم إني أعوذ بك من منكرات الأخلاق والأعمال والأهواء والأضواء. اللهم أعوذ بك من غلبة الدين وغلبة العدو وشماتة العباد. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والجبن والبخل وضلع الدين وغلبة الرجال. اللهم إني أعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشى، ومن دعاء لا يسمع، ومن نفس لا تشبع، ومن نفس لا تسبع، ومن الجوع فإنه بئس الضجيع، ومن الخيانة فلبئس البطانة، ومن الكسل والجبن والبخل، ومن الحرم، ومن أن أرد إلى أرذل العمر، ومن فتنة الدجال وعذاب القبر وفتنة المحيا والممات يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وظلمنا وهزلنا وجدنا وعمدنا وخطأنا وكل ذلك عندنا. اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. ربنا تقبل توبتنا واغسل حوبتنا وأجب دعوتنا وثبت حجتنا واهد قلوبنا وسدد لساننا واسلل سخيمة صدورنا. اللهم إنا نسألك الثبات في الأمر، ونسألك العزيمة في الرشد، ونسألك شكر نعمتك وحسن عبادتك، ونسألك لسانا صادقا وقلبا سليما. وأعوذ بك من شر ما تعلم، وأعوذ بك من خير ما تعلم، ونستغفرك بما تعلم، إنك أنت علام الغيوب. اللهم إني أعوذ بك من شر كل دابة ناسيتها بيدك، وأعوذ بك من المأسم والمغرم. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا إلى طاعتك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم خدمة لبيتك الحرام المسجد الباتوك من أحمد باتوك ومن أهله يا رب العالمين. اللهم بلغ صواب هذه الخدمة لبيتك الحرام إلى روح أحمد باتوك وأرواح كل أموات من أهله، واغفر ذنوبهم
واستر عيوبهم وارفع مجدهم وشانهم. اللهم تقبل خدمة من أحمد باتوك وخالد باتوك وعبد الله باتوك وعمر باتوك وعلي باتوك ومحمد باتوك وعلي بجفر وعمر بجفر وأبو عبد الرحمن وأبو صالح وأبو أمدي ومحمد حرفي ومحمد بكر ومحمد بصور والمادي وغير ذلك من أهلهم يا رب العالمين. اللهم يا من تسره الطاعة ولا تضره المعاصي، هب لي ما يسرك واغفر لي ما لا يضرك. اللهم إن الناس ذبحوا وتقربوا بهداياهم وضحاياهم، وليس لي شيء أتقرب بها إليك سوى نفسي، فتقبلها مني يا رب العالمين. وصلى الله تعالى على خير خلقه ونور عرشه محمد وآله وأصحابه وأزواجه وإترته وأهل بيته وأولياء ملته وعلماء أمته والناس أجمعين. وصل على حبيبك وسلم. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم.